الدخان كطر. كلشي كيعرف عاشوراء، ولكن واش كلشي شاف هادشي اللي وقع هاد الايام الاخرى؟ حيت هادو ما بقاوش احتفالات مناسبه دينيه مغربيه، هادي ولات هيستيريا جماعيه وحرب ديال شوارع حقيقيه. كتشوف مراهقين واطفال صغار هازين قنابل وهازين بوطات صغار وجالسين كيفرقعوا فيهم. والاخطر من هادشي كامل كتشوفهم انهم كيتضاربوا بهذوك القنابل مع بعضياتهم، عائلات كاملين وناس كبار ونساء، كلشي مخلوع ولكن كلشي ساكت ومكمش في دارو. ولكن واش هادشي اللي وقع في عاشوراء جا من فراغ؟ لا، حيت هذه غير نقطه صغيره في واحد البحر ديال السيبه اليومي اللي ولينا كنعيشوه حنايا كمغاربه. خرج غير لباب دارك وشوف قله الحياه ديال الناس وديال الجيران اللي ولات كاينه. كتشوف بنادم حط طوموبيلته وسط الشارع باش يهبط يشري مسمنه، ودراري صغار لاعبين كره تحت من الشارجم ديال داركم مع الجوج ديال الليل وما مسوقينش. وزيد عليها الميكات ديال الزبل اللي ولاو مليوحين في كاع القنات ديال الديور. والمشكله هو انك بعض المرات كتشوف بان ناس كبار وبعقلهم هما اللي كيديروا هاد السلوكات. وهنا خاصنا نفهموا واحد الحقيقه، حيت الفقر في المغرب ماشي هو السبب، هاد السيبه ولات عابره للطبقات. كاينه واحد الفئه اللي حاقده ودايره الروينه والتخريب، وكاينه واحد الفئه اللي داسره ودايره السيبه وفوق القانون وما مسوقاش. وإلا جربتي غير دوي معاهم وتفكرهم في الاحترام غادي يخرجوا فيك عينيهم وغادي يقولوا لك ماشي سوقك، ندير اللي بغيت. في الوثائق ديال اليوم غنغوصوا في كواليس هاد الزلزال ديال قله الترابي، حيت الترابيه هربات من البيوت والحشمه ما بقاتش، وغادي نحاولوا نشوفوا منين جا هاد الحقد وهاد السيبه وهاد الانانيه المفرطه اللي ولات عند بنادم. سوسيولوجيا المصطلح ديال الهرقاوي ماشي هو الفقير وماشي هو الدرويش. الهرقاوي هو هذاك الانسان اللي كيعيش في فضاء مشترك مع عباد الله، ولكن دماغه مبرمج على انه عايش بوحده في الخلا والقيفار. الهرقاوي هو هذاك الانسان اللي كيعتبر ان القانون تزيار، وان الاحترام ضعف، وحشومه هي مرات الشيطان. وهاد الظاهره في المغرب ما بقاتش غير قله ادب عابره، هذه ولات معادله خطيره مقسومه على جوج، حيت كاين اللي حاقد ودير الروينه وكاين اللي داصر ودير السيبه. نبداو بالفئه الاولى اللي حاقدين ودايرين الروينه. هادو هما اللي كتشوفهم في عاشوراء كيرجعوا الحومه كابوس، وهما اللي كيحيدوا البلايك ديال السيركولاسيون باش يرجعوهم صينيات ديال اتاي، وهما اللي كيحيدوا الغلاقات ديال القوادس، وهما اللي كيفرقعوا الكراسه ديال الجراضي، وهما اللي كيلوحوا الزبل فين ما والاهم. هاد السلوك سيكولوجيا كيتسمى الانتقام من الفضاء العام، حيت هاد الدري او هاد المراهق كبر وهو حاسب راسو مهمش، ما عندوش قيمه في المجتمع، وما مربيش في دارهم على القيم وعلى الاخلاق وعلى قيمه الملك المشترك. اذا شنو كيدير؟ كينفس على العقد وعلى النقص اللي لداخل ديالو بتخريب اي حاجه زوينه، حيت بالنسبه ليه التخريب هو الطريقه الوحيده باش يحس بالوجود وباش يقول للعالم انا راني كاين ونهرس لكم هاد الهدوء كامل اللي نتوما عايشين فيه. ولكن المشكل الكبير هو ان هاد المرض كيقيس حتى واحد الفئه الثانيه اللي هما داصرين ودايرين السيبه. هاد النوع من هرقاوه هما دوك موالين الماطر اللي كيدوزوا في نص الليل وكيبقى يكسيري ويصدع الدرب كامل، وهو مول هذاك الطوموبيل اللي كيعتبر ان قانون السير هو غير اقتراح ماشي فرض. هاد النوع كيعاني من واحد النرجسيه متوحشه وتصار ناتجه على الفلوس او النفوذ اللي عنده، وهو كيشوف راسو فوق من البشر وفوق من الجيران وفوق من القانون. فمثلا الميكات ديال الزبل كيلوحهم فين ما كان، حيت كيقول بانه كاين اللي غادي يجمعهم، وكيوقف وسط الطريق حيت ما سوقوش ويبلوكي المدينه كامله باش يهبط هو يشري كلاص ولا باش يشري مسمنه حيت ما فيه ما يستاسيوني. وهاد الصراحه هي اقبح انواع هرقاوه. علاش؟ حيت هي مبنيه على وعي تام بالخطا واستخفاف كامل بالكرامه ديال الاخرين. ولكن المصيبه الكبيره ماشي هي في السلوك في حد ذاته، المصيبه هو الدرع النفسي اللي ولاو هاد الناس كيتغطاو به. بكري مثلا كانت الحشمه وكان واخا بنادم الا غلط مثلا كيقول لك اسمح لي. اليوم جرب تهضر مع شي واحد من هاد الامثله اللي عطيت، جرب غير تفكروا بانه كاينه واحد الحاجه اللي سميتها الواجب الحضاري وكاين احترام الغير. الجواب كتلقاه عنده واجد كيقول لك واش سوقك الشارع ديال الدوله وماشي سوق حتى شي واحد وندير اللي بغيت. هاد الجمله هي اكبر دليل على الانفصام والجهل اللي وصلنا ليه، حيت بنادم ولا باغي كاع الحقوق ديالو ولكن ما باغي يدير حتى واجب عليه. تحولنا لواحد المجتمع اللي كيقدس الانانيه المفرطه، وفين ما هضرتي مع شي واحد على الحق ديالك كيخرج فك عينيه وكيرجع راسو هو الضحيه وانت هو اللي ظالمه. السؤال هو منين جا هاد العجب في هاد الروينه كامله، وكيفاش ترفع السقف ديال الوقاحه لهاد الدرجه في بلاد كبرات على الحشمه والاحترام؟ واش المشكل في البيوت وفي الاباء اللي ما بقاوش كيربيو، ولا في الشارع اللي ولا كيخرج لنا هاد النماذج؟ بكري كانت الدار هي الحصن المنيع ديال التربيه، كان الاب غير كيدخل كلشي كيجمع راسو، وكانت الام هي الموجه الاول. ولكن اليوم هاد الحصن ما بقاش، حيت الواقع المر اللي ولاو كيتهربوا منه بزاف ديال الناس هو ان الوالدين ما بقاوش كيربيو. صعوبه المعيشه والجري وراء لقمه العيش
والضغط النفسي اليومي خلاهم يرفعوا الرايه وما يبقاوش يربيو الدراري، وباش يتهناو من صداع الراس ديال الدراري الصغار لقاو الحل السحري وهو التليفون والويفي. ولكن ملي كتعطي للدري الصغير هذاك التليفون ولا ديك الطابليت فانت هي كتسلمو لواحد المجهول اللي كيربيه وهو اللي كيشكل ليه الدماغ ديالو. الدراري ما بقاوش كيكبروا على قيم الحشمه والاحترام والعيب وتانيب الضمير، ولا كلشي كيكبر في مستنقع ديال السوشيال ميديا اللي البطل فيه هو هذاك اللي كيسب بزاف، والرجوله هو هذاك اللي داصر بزاف وقاصح في الزنقه. فاش هذاك المراهق كيشوف مؤثرين كيعيشوا بواحد الطريقه اللي في شكل يحسب لي ان هذاك هو النجاح. والمشكله هو ان الاباء ما بقاوش مزيرين الدراري ديالهم، يعني ما بقاتش هذيك القضيه ديال 9 ل 10 ديال الليل صافي راه طاح الظلام دخل الدار، وليتي كتلقى دري عنده 8 سنين 10 سنين مع الجوج ديال الليل شاد بوطه صغيره غادي فرقعها، حيت هو في الدماغ ديالو مبرمج على اللاوعي والانانيه المفرطه ومقتنع بان العالم كامل هو مجرد شاشه ديال تيك توك. وبطبيعه الحال غادي تقول لي الدراري الصغار والمراهقين هما غير ضحايا، ولكن مال الكبار؟ علاش الكبار حتى هما ما بقاوش مربين؟ وهذه هي الصدمه الثانيه، حيت العدوى وصلت حتى للكبار. حيت هذاك الدري الصغير فاش كيشوف باه ولا مو غادي صايق في الطريق وغادي وكيسب على اليمين وعلى اليسار وكيوقف في وسط الطريق وما شغلوش، ولا كيشوف مو ولا باه كيلوح الزبل من الشرجم، فانت شنو غادي تسنى من هذاك الدري؟ الكبار حتى هما نساو راسهم ولاو باغيين كاع الحقوق ديالهم، ولكن نساو بان راه عليهم واجبات. النتيجه انه ولا عندنا مجتمع عايش ازمه اخلاقيه حقيقيه، والشارع ولا غابه والديور ولاو مغارات. وبطبيعه الحال الموضوع كبير ومتشعب وكاينين بزاف ديال الاسباب، والحلول نقدر نقترح جوج، واللي هما الاول انه تطبيق القانون وخاص غرامات ماليه قاصحه وكل واحد كيخالف القانون. والحل الثاني كيبدا من عندك انت وانتي وانا، من وسط دارنا ومن وسط الحومات ديالنا، اللي بان ليه شي منكر يحاول يبدلو، واللي بان ليه شي حاجه ماشي هي هذيك يحاول يصلح الامور. وفي نفس الوقت خاص بدائل حقيقيه في المدن ديالنا كملاعب القرب وكدور الشباب والمراكز الثقافيه، حيت هادو هما اللي غادي يفرغوا الطاقه ديال الشباب ديالنا اليوم. المعركه اليوم هي معركه وعي واخلاق، وتمغربيت ماشي هي الجلابه والقفطان والطاجين. تمغربيت الحقيقيه هي الحشمه والوقار، والجار اللي كيخاف على جارو ماشي كيخاف من جارو. حيت هرقاويت ماشي قدر محتوم علينا، هي سلوك داخل نقدروا نمسحوه الا كل واحد فينا بدا براسو وبدا من دارو وما بقاش كيسكوت على السيبه اللي كاينه في الحومه ديالو. خاص نتحركوا كاملين ونرجعوا للشوارع ديالنا الهيبه ديالهم والتربيه ديالهم، ولا جمهوريه انا ومن بعد الطوفان غادا تغرقنا كاملين. وبهذه الكلمات نكونوا سالينا الحلقه ديال اليوم. ما تبخلوش علينا بالاراء ديالكم في التعليقات، وما تنساوش الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناه. شكرا لكم على المشاهده، ونتلاقاو في الحلقه المقبله باذن الله.